Donc, nous voit le troisième principe de la thermodynamique. Le troisième principe de la thermodynamique qui a la notion ديال l'entropie absolue. Donc, je vais l'entropie absolue. Donc, l'entropie de tout corps cristallisé pur pris à son état allotropique. Donc, l'état allotropique le plus stable est nul. كتنعدم بشرط أن درجة الحرارة تكون كتساوي زيرو. سي بون. دونك كنختارو هاد الشابيتر هذا فهادي. الوغ شنو كيقول ليا لو تخوازيام برانسيب؟ إلا شدينا واحد لو كور A. Le corps A fait des particules A. Des particules امبعدين يعني عندهم واحد الاس. عندهم واحد الاس نسميوها اس. غنشدو هاد لو كور A وغادي نهبطو ليه درجة الحرارة. دونك on va essayer de diminuer la température. ملي غادي نديمينيو لا température شنو غادي يطرى لدوك لي بارتيكول وسط هاد الكرة هادي؟ وي غادي يتقاربو يتزاحمو غادي يوصلو. غادي يخلق ليا واحد النظام فوالا السيستيم غادي يولي بيان اورغانيزي يعني غادي يزيدو يتزاحمو. دونك هنا غادي نقلو لواحد الاس كي سابيل لو اس زيرو. شنو تنقصدو بهاد لو بوتي زيرو ايسي؟ هاد لو بوتي زيرو كيعني ليا تو سامبلومون ان لا بريسيون ايغال ا اون atmosphère. C'est bon? Ou à quelle température? À la température absolue. Donc, شكون هي la température absolue؟ هي 0 كلفين. عرفتو شحال كيساوي 0 كلفين بالدوغري سيلسيوس؟ هو tout simplement ناقص 273 دوغري سي. تخيلوا معايا. دونك كنبردوه لأقصى درجة تبريد فكينتقل لواحد المرحلة كتسمى لا فاريتي الوتروبيك لا بلو ستابل. وكينتقل ليا السيستيم لواحد ليطا كي بيان سور très stable. Donc كتكون عنده واحد لا stabilité maximum à la condition que la température égale à 0 كيلفين. هاد لونتروبي هادي اللي كنحصلو عليها جديدة كتسمى لونتروبي absolue tout simplement. هادي هي لا نوسيون ديال لونتروبي absolue. N'importe quel corps pur allotropique إلا عقلتو شنو هي allotropique بحال مثلا ZNS عندو جوج ديال لي فاريتي الوتروبيك. كاين عندنا البلاند المينيرال وكاين الورزيس إلا عقلتو. كادو كيتسماو دي فاريتي الوتروبيك. دونك لا فاريتي لا بلو ستابل ليطا الوتروبيك لا بلو ستابل لوتروبي فيها كتنعدم. سي بون. دونك شنو هي العلاقة الرئيسية اللي خصني نضبط؟ تو سامبلومون هي العلاقة الرئيسية اللي خصني نميتريزي هي هادي. دونك غادي نحاول سيليكسيوني شو سوبريم. دونك العلاقة الرئيسية اللي خصني نكون ضابط هي جي. جي شحال كتساوي؟ اش موان تي اس. الوغ سي لا ترانسفورماسيون ديالنا donc si la transformation se fait d'une manière isotherme, unité constante, donc il a quantité constante. شنو كيعني هادشي؟ أنني إلا دخلت لا ديريفي دي جي غندخلو على اش تي كونستونت دونك كنخرجها على برا تعطيني موان تي دي اس تو سامبلومون. إذا دخلت لانتيغرال من الان ل 2 من الان ل 2 donc qu'est-ce que nous allons trouver?
nous allons démontrer que l'intégrale de dg ou delta g. L'intégrale de dh ou delta h. L'intégrale de ds ou delta s. Donc moins t delta s tout simplement. فوالا دونك هذه هي العلاقة الرئيسية اللي جمعت لي ما بين ثلاثة ديال لي فونكسيون ديتا. لونطالبي دونك الأولى اللي تعرفنا عليها سي لونطالبي العادية، واللي عرفناها بإون شالور كيو أ بريسيون كونستونت. الجوجة هي اللي عرفناها بلونتروبي، والثالثة هي اللي عرفناها ب لونطالبي libre. Tout simplement, هذا هو le troisième principe de la thermodynamique. Et nous allons passer maintenant VDP. dg égale VDP moins STT. دونك عندنا واحد العلاقة حتى هي مهمة. دونك شفنا G égale H moins TS. دونك هذه الحالة الأولى. الحالة فوقاش صحيحة؟ si la température est constante حتى la pression خصها يكون constante. Mais imaginons في الحالة اللي ماشي البريسيون n'est pas constante ولا la température. دونك الحالة الثانية la température n'est pas constante. دونك في هذه الحالة شنو غنلقاو؟ G égale H moins TS. Cela veut dire que D de G هي D de H moins D ديال H ديال TS. دونك شكون هو لا ديريفي ديال جوج ديال لي فونكسيون؟ دابا هنا لا température n'est pas constante. دونك كتولي عندنا دي جي إيكال دي اش موان تي دي اس موان دونك اس تي تي. فوالا موان اس تي تي. اس تي تي. Alors, comment on peut démontrer? VTP. Donc, nous démontrer la deuxième relation. H هي U plus PV ياك. H هي U plus PV moins TS. واضحة. حيتاش هذه هي H. كنا ديجا عرفنا لا فونكسيون ديتا لونطالبي H إيكال U plus PV. دونك إلا دخلنا لا ديريفي على هادشي كامل دونك غتعطينا دي جي إيكال دي دو U سي بون بلس دي دو PV موان دي دو TS. دونك غتعطينا دي جي إيكال دي دو U plus VDV plus VDP moins TDS moins SDT. الوغ هنا غادي نحاولو نلعبو على لي كونديسيون باش نطيحو في العلاقة اللي بغينا VDP moins SDT. دونك بغينا VDP moins SDT. Donc si le volume est constante, yallah, si le volume est constante,
cela veut dire quoi؟ شحال يساوي لا ديريفي ديال الفوليوم؟ يساوي 0. Donc d de g égale d de u moins t ds plus vdp moins sdt. Alors, d de u à volume constante نورمالمون غادي خصنا نانيليو هادي باش نانيليو هادي، هادشي كله خصو يكون كيساوي 0. VDP SDT. عندكم شي ايدي كيفاش حتى هادو بجوجهم عطاونا 0 وبقينا غير هادي؟ دونك جو سوي اون تران ديكسبليكي هاد لابارتي هادي. فوالا هادي نعرف أيضا T de G égale VDP moins bien sûr سنجنا أن الفوليوم كونستانت، وأيضا هنا خصنا نقولو حتى ميمكنش لا تكون كونستانت، دونك خدمنا هنا شي لوا آخر. الوغ ندوزو حتى نشوفو علاش نورمالمون انيلا دوك لي دو تيرم. دونك جي ايت اون فونكسيون ديتا هادي واضحة. دونك غنشرح الفقرة الأخيرة باش ندوزو للشابيتر سويفون. Voilà. Donc l'enthalpie G est utilisée pour prévoir comment évoluera un système d'application aux réactions chimiques. دونك هنا غادي نشرح هاد الفقرة هادي غادي نشرحها فواحد الشيما بسيطة. دونك إلا عقلتو هنا فقط ندير رابيل باش أن أ مع بي يتفاعلو وتوقع ليا اون رياكسيون شيميك ويعطيوني سي، خص يتحقق ليا واحد الشرط. شنو هو هاد الشرط؟ هاد لي رياكتيف خص كتكون عندهم واحد الطاقة بدئية نسميوها جي انيسيال، ولو برودوي كتكون عنده واحد الطاقة نهائية هي جي فينال. سي بون. دونك كنعرفو أن الكون في اتجاه البحث عن الاستقرار. on recherchons toujours كلشي كيفيزي لا ستابيليتي. سي بون. يعني كاع لا ناتور كل حاجة كتقلب على أنها تمينيميزي لينيرجي ديالها. الماء معمركم شفتو شاد طلع، ديما شاد الهبطة، ديما كيقلب على الاستقرار. دونك جي فينال. دونك باش يكون عندي استقرار نورمالمون باش نقنع ان التفاعل هذا يوقع ليا في لو سونس ديريكت، يعني يمشي ليا في المنحى المباشر وما يرجعش ليا في المنحى غير مباشر، يعني ما يمشي ليا في الان وما يرجعش ليا في الدو. خاصني اوتوماتيكمون شنو؟ خاص واحد الشرط رئيسي، خاصني نقنع السيستم ان الحالة النهائية غتوفر لي واحد الاستقرار كبير.
يعني الجي فينال خصها تكون صغر من الجي انيسيال. سي بون. الوغ الا كان الجي فينال صغر من الجي انيسيال cela veut dire que الجي فينال موان الجي انيسيال خصها تكون انفيريور ا زيرو. الا كان الجي فينال موان جي انيسيال انفيريور ا زيرو cela veut dire que دلتا جي كيفاش غتكون؟ دلتا جي خصها تكون نيجاتيف. دونك اون فوا كنلقى دلتا جي نيجاتيف كنعرف بلي لا رياكسيون لا ترانسفورماسيون اي بوسيبل bien sûr dans le sens A et il est impossible dans le sens 2 يعني le sens 2 ما خدامش. الوغ في هاد الحالة نعطيكم واحد ريزومي. بحال ديك الدلتا ديال الباك ديال المعادلات من الدرجة الثانية. دونك دلتا جي عندها 3 الحالات، يا إما صغر من الصفر، يا إما كتساوي صفر، يا إما كبر من الصفر. الوغ إلا كانت صغر من الصفر كنقول أن لا ترانسفورماسيون بوسيبل. إلا كانت كتساوي صفر يعني عندي إكيليبر. إلا كانت كبر من الصفر كنقول أن لا ترانسفورماسيون إلي امبوسيبل تو سامبلومون. دونك بوسيبل كنقصدو بها أنها irréversible غير قابلة للعكس. إكيليبر كنقصدو بها ريفيرسيبل يعني قابلة للعكس كتمشي وكتجي. امبوسيبل يعني ميمكنش السيستم ايفولوي في هاد لو سونس. وهادشي علاش قالنا أنه كتمكننا أننا نتنبؤو prévoir comment évoluera كيفاش غادي يتطور ان سيستم. Donc on peut définir pour cette réaction delta H de réaction et delta S de réaction et par suite donc كنحسب هادي وكنجمعهم tout simplement هنا بديك العلاقة الشهيرة G égale H moins T ds T delta moins Ts tout simplement. Donc delta G c'est delta H moins T delta S. Cas si delta G est supérieur à 0, la transformation est thermodynamiquement favorisable. Il est non spontané. Défavorisable, il n'y a pas de choc. Si delta G est négatif, la transformation est thermodynamiquement. Oui. Oui. ما كتسمعوا والو. دابا كتسمعوا مزيان؟ الو. انا هنا راه كيعطيني بان راه كيتحرك الصوت. وي مسيو مزيان. دابا مزيان ياك؟ دونك بقات لنا واش واضح فين فوقاش تقطعات الكونيكسيون سيل فو بلي؟ اللي كنتي تشرح على ديتا جي دوك لي تيب. لي تيب واضحين. هاد لي تيب ياك كنتو جو بونس حاضرين معايا بثلاثه فاش شرحت هاد الحالات ديال الثيرموديناميك ديال اس عقلتو عليهم مزيان. واش كملت الشرح ديالهم دابا ولا لا؟ اكدوا لي سيل فو بلي. شويه استاذ عفوا يمكن نعاودهم اوكي عفوا. نعاودهم. مرحبا. الوغ غنعاودوهم باش نشدو لي شوز نضبطو المسائل ديالنا. هانتوما عندنا واحد لي دو رياكتيف ا مع بي. مي باش نتخيل هادشي مزيان جيمري بيان نعطي اكزومبل من لافي كوتيديان باش نلصقو هاد المعلومات هادو. ايماجينو واحد السيد كاين في المغرب، واضح ياك؟ او ماروك بغا يدير اون ترانسفورماسيون. علاش؟ باغ اكزومبل اون ترانسفورماسيون لالماني مثلا.
دونك على حسب هاد السيد هذا الا لقى الاستقرار ديالو في المانيا مزيان فراه غادي يدير مشيه بلا رجعه. سي بون، ها مشيه بلا رجعه. يعني هاد السيد هذا كانت عنده واحد الطاقه في المغرب سميوها جي ان. في الالمان عنده واحد الطاقه جي دو. دونك بويسكو هاد السيد هذا كيقلب على الاستقرار يعني خصو يقلب انه يمينيماليزي الطاقه ديالو سامبلومون. دونك خصو ينتقل لواحد ليطا اللي كتمكنو من ستابل. دونك خصو ينتقل لواحد ليطا كي بيان سور ستابل. بيان سور ما فكر انه يمشي يخوي المغرب ويمشي للبلاد الغرباء الا وراه كان في المغرب انستابل. سي بون. دونك لي سيستيم سبونطانيمون يعني العفويه والتلقائيه ان لي سيستيم كي ايفوليو من واحد ليطا انستابل لواحد ليطا ستابل. هاد لا ترانسفورماسيون كتسمى سبونطاني. سي بون. دونك بويسكو السيستيم انتقل ليا من واحد ليطا ستابل لواحد ليطا انستابل cela veut dire que هنا كانت عنده واحد لينيرجي جي 1 وهنا جي 2 مي شنو كنلاحظوا شكون اللي غتكون انفيريور بويسكو هادي ستابل يعني لينيرجي ديالها غتكون صغيره. دونك جي 2 كتكون صغر من جي 1. سي بون واضح ياك. الوغ بما ان جي 2 صغر من جي 1 فهذا كيعني ان دلتا جي اللي كتساوي جي 2 موان جي 1 كيفاش غتكون الاشاره ديالها تكون سالبه. Et donc هنا امتى كنقول ان لا ترانسفورماسيون elle est possible c'est toujours lorsque delta G est négative. Donc delta G est négative, cela veut dire que la réaction est thermodynamiquement possible. C'est bon, thermodynamiquement possible. C'est bon. En plus de ça, on peut dire que la transformation elle est irréversible. شنو نقصدو irréversible يعني غير قابله للعكس. يعني كتمشي في واحد المنحى وما كترجعش للور. irréversible يعني c'est une transformation qui est spontanée. واضحه حسنان s'il vous plaît. اكرام امل c'est clair. واضحة أستاذ واضحة. ملي نفرض دابا هاد السيد هذا او ماروك بغا يمشي لواحد الدولة أخرى مثلا نقولو شي بيي المهم نقولو واحد الدولة إكس ما نسميوهاش. هاد الدولة إكس إلا مشى ليها غادي ينتقل لواحد ليطا انستابل. سولا في دير كو غادي يمشي لواحد ليطا مثلا سميوها جي 3 في هاد المنحى. دونك إيتيل بوسيبل أنه يمشي لواحد ليطا اللي هي دابا هو راه ديجا هنا انستابل دونك هنا غادي يكون بلو انستابل. دونك شكون اللي غيكون كبير؟ ما حد لانستابيليتي كتزاد جي كتزاد عقلوا عليها. جي l'enthalpie libre augmente, cela veut dire que la stabilité diminue. Et donc l'instabilité augmente. Et donc l'instabilité هي l'énergie النس هي ما نطلق عليه اسم الطاقة. Donc l'énergie augmente tout simplement. دونك اوتوماتيكمون الا غينتقل لواحد ليطا بلو انستابل يعني ان في هاد الحاله غنقولوا ان جي 3 غادي تكون كبر من جي 1. Est-ce que la transformation est possible de Maroc vers le pays X? Donc غادي نحسب tout simplement l'état final moins l'état initial. Donc G 3 moins G1 sera عندها un signe positif. Signe positif cela veut dire que delta G est positif. Delta G positif يعني réaction impossible. C'est bon. ملي نفرض السيد بغا يمشي مثلا لواحد البي واحد اخرى واحد البي ا لواحد البي بي وعنده نفس الاستقرار هنا جي 1 وهنا جي 2 وجي 1 كتساوي جي 2 يعني في هاد الحالات تساوي راه لاحظتوا راه بحال باش تعقلوا عليها جي 1 كتساوي جي 2 راه بحال قلتو ايكيليبر يعني بحال هنا با دو بروبليم. يعني ان تو سامبلومون جي 1 كتساوي جي 2 هذاك يعني ان دلتا جي كتساوي 0.
دونك دلتا جي كتساوي زيرو كتعني أنه عندي واحد إكيليبر. فوالا. اسكو سي كلير ماتنون؟ سي بون؟ وي مسيو مفهوم. وي فوالا. قبيله درت لكم واحد الخططة اللي كنلخصو فيها هاد الحالات كاملين اللي ممكن يكونوا. قلنا أن دلتا جي عندها ثلاثة الحالات. صغر من الصفر، صغر من الصفر يعني كيكون عندي سبونتاني. سبونتاني يعني irréversible، يعني كنمشي من A ل B بلا ما نرجع ل A، يعني كنلقى الاستقرار ديالي في B. باغ كونطخ إلا كانت عندي دلتا جي كتساوي زيرو، هنا شنو كنقول؟ أن لا ترانسفورماسيون est non spontanée، c'est-à-dire qu'il est réversible. كتمشي وكتجي، يعني كنمشي ل A وكنرجع ل B. باغ كونطخ إلا لقيت دلتا جي على كبر، دونك كنقول impossible، réaction qui est thermodynamiquement impossible، يعني في حدود الانرجي اللي عندي ميمكنش نحددها، ميمكنش توقع، لأن ميمكنش السيستم ييفولوي لواحد ليطا اللي هي انستابل، يعني توجور اون شيرشون لا ستابيليتي. سي بون. دونك كوم سا كنكونو سالينا جي ايكال يو بلس بي في موان تي اس. الوغ هنا شنو قرروا انهم يجمعوا واحد جوج ديال لي غروندور اللي هما الانرجي انترن مع تي اس ويخرجوا هاد بي في ار اللي هو تو سامبلومون. فقالوا لنا ان جي كتساوي يو موان تي اس بلس بي في. اور شنو هي جي؟ شنو هي يو موان تي اس؟ سماوها فقط، لاحظوا انها حتى هي سيتي فونكسيون ديتا فسماوها اف تو سامبلومون. فوالا، هادي هي لا نوفيل فونكسيون ديتا. دونك اوتوماتيكمون نكتشفوا واحد العلاقه جديده اللي هي جي ايكال اف بلس بي في. دونك شنو هي اف؟ اف هي تو سامبلومون جي موان بي في. ممكن نحسبوها بهاد الطريقه وممكن نحسبوها ب يو موان تي اس. دونك جوج علاقات مهمين، اف ايكال جي موان بي في تقدر تكون كتساوي يو موان تي اس. رانا دابا الجديد اللي ظهر لينا هنايا هو لافينيتي. لافينيتي شيميك. شنو كنقصدو بلافينيتي شيميك؟ لافينيتي عقلت كنا هضرنا على لافينيتي الكترونيك، دابا سي لافينيتي شيميك. لافينيتي شيميك هي العكس ديال السيني، كنشد جي ونعكسها، هي موان جي. سي بون، سي موان، كنشد جي ونضربها في موان كتعطيني لافينيتي شيميك. اوغ انا كنعرف ان جي كتساوي اش موان تي اس، دونك الى عكستها موان جي غتعطيني تو سامبلومون تي اس موان اش. فوالا. هادو هما لي كاتخ. فوالا شحال عندي؟ دونك سي 6 ريلاسيون ولا 6 اكسبرسيون اللي كاين في بروميير ديابو في chapitre 3. Et nous allons passer maintenant au diapo suivant. مسيو وي تفضلي، تفضلي مسيو، إكرام. علاش درتي اف تيكالا جي موان تي؟ علاش درت اف ايكال جي موان تي اس؟ دونك عندنا لاحظي في الاول شنو عرفنا حنايا؟ عرفنا جي ايكال اش موان تي اس. سي بون ياك؟ الوغ نعوضو اش بالقيمه ديالها، اش هي يو بلس بي في موان تي اس.
دونك قلنا اننا جمعنا هاد اليو مع البي في مع التي اس وعطاوني شنو عطاوني تو سامبلومون عطاوني الاف. دونك جي كتساوي الاف بلس بي في. اي دونك تو سامبلومون غنخرج الاف بوحدها. الاف شحال تعطيني؟ هي جي موان بي في. واضحه؟ وي. فوالا حيت جاي جمعنا هادي فقط غير الذكاء اضافه. C'est clair. Donc nous allons passer maintenant à la transformation isotherme à volume constante. Donc سطروا معايا على isotherme وترجموها ليا T constante. سطروا معايا على volume constante. و فوالا راه باينه في volume constante يعني isochore. الوغ شنو كنقصدو بالانرجي ليبر ولا لا فونكسيون دو هيلمولتز؟ غادي نعرفو هاد لا فونكسيون هادي مناش جايه لوريجين ديالها. Pour une transformation isotherme évolue à volume constante, isotherme ou isochore en même temps, l'évolution aura lieu que si, voilà la condition, delta Q est inférieur à 0. Donc Q moins TS inférieur à 0. لا جبنا هاد العلاقة هادي، بلا جبناها، ركزوا معايا مزيان. اتفقنا في الشابيتر اللي فات على ان باش تكون عندي لا رياكسيون بوسيبل، دونك باش تكون عندي اون ترانسفورماسيون بوسيبل، يعني باش يكون عندي واحد التحول ثيرموديناميكمون بوسيبل، يتحقق ليا واحد الشرط. شنو هو هاد الشرط؟ سامبلومون دلتا جي كيفاش خصها تكون؟ خصها تكون نيجاتيف. سي بون، دلتا جي خصها تكون نيجاتيف. اور شنو هي الجي؟ شنو هي دلتا جي تو سامبلومون؟ دونك الا كانت دلتا جي نيجاتيف فهذا كيعني ان لا ديريفي ديالها كيفاش خصو يكون؟ دي جي حتى هو خصو يكون نيجاتيف. اور جي شحال تساوي؟ جي هي تو سامبلومون اش موان تي اس، ياك متفقين معايا؟ مي جينيرالمون سي لا تمبيراتور اي كونستانت، الشرط الاول، اي لو فوليوم اي كونستانت، دون سكالا ما عنديش الحق نخدم باش. علاش ما عنديش الحق نخدم باش؟ لان الاش هي سبيسياليست، الاش هي اختصاصيه في الضغط الثابت. دابا ما بقاش عندي الضغط الثابت، اوكي، بقات عندي بي كونستانت، ولات عندي تي و في هي لي كونستانت. دونك غادي نحاول نجينيراليزي لا فورمول ديالي. دونك جينيراليزاسيون. دونك ملي كنجينيراليزي الفورمول ديالي شنو غادي نلقى؟ تو سامبلومون غنلقى ان جي كتساوي تو سامبلومون دونك غادي نلقى ان دي جي tout simplement كتساوي دلتا كيو ولا جيرون دو كيو. دونك جينيرالمون بيان سور تي دي اس ما غاديش تفاريا من غير ان التي تكون كونستونت، دونك غنخرجها على برا، دونك كتعطيني تي دي اس. دونك ياك قلنا ان باش لا ترانسفورماسيون تكون بوسيبل شنو خص يكون عند الدي جي؟ ها هي حققناها هنايا، حنا دوينا عليها. الدي جي خصها تكون نيجاتيف، لا ديريفي ديال جي خصو يكون نيجاتيف. اي دونك تو سامبلومون الا كان لا ديريفي ديال جي نيجاتيف فهذا كيعني ان لاديرون دو كيو موان تي دو اس خصو يكون حتى هو نيجاتيف. سي بون. الا كان عندي ايكيليبر، دونك ليكيليبر معروف ان دي جي خصها تكون كتساوي زيرو. علاش؟ لان دلتا جي كتساوي زيرو في ليكيليبر كما شفنا في الشيما ديال قبيله، ياك متفقين معايا؟ الور بما ان دي جي كتساوي زيرو فهذا كيعني ان غادي نشد هادي تو سامبلومون نعوضها. دونك لاديرون دو كيو موان تي دي اس كيساوي زيرو. دونك الا كانت لاديرون دو كيو موان تي دي اس كتساوي زيرو فهذا كيعني تو سامبلومون ان لاديرون دو كيو كيساوي تي دي اس. دونك لاحظوا معايا هنا في الكود دونك سيت ترانسفورماسيون
le travail des pressions est nul. D'accord, le travail des pressions est nul. علاش le travail est nul لأن الفوليوم constant donc dV égale 0. Isotherme يعني dt égale 0. Sachant que voilà d'après le premier principe donc غادي ندوز نشرح هادي نكملو الشرح ديالنا. Alors d'après le premier principe كيقول لي le premier principe كيقول لي أن d de u la dérivée totale la différentielle totale ديال u كيساوي la différentielle partielle اللي هو l'adhérent de q plus l'adhérent de w. C'est bon. Alors puisque dv puisque v constante شنو غيطرا لو طرافاي ياك لو طرافاي عاقلين عليها دابا هنا خصني نبقى نلعب بزاف ديال العلاقات égal à 0. très bien. Delta W égale moins P extérieur D de V. Donc il a qu'un volume constant dV égale 0 بالتالي هذا كله غيساوي 0. Bravo. Donc automatiquement D de U شحال غتساوي ليا؟ غتساوي ليا l'adhérent de Q. ها هي هادي. C'est bon. L'adhérent de Q donc إلا كان عندي donc حنا خدامين دابا في الحالة ديالاش ديال ليكيليبر. ها سطروا معايا. Nous sommes dans l'équilibre. Dans l'équilibre حنا ديجا اتفقنا ان نرجعوا لهاد العلاقه هادي. ليكيليبر قلنا دي جي كتساوي 0 يعني ان هادشي كيساوي 0 يعني ان لاديرون دو كيو كتساوي تي تي اس. سي بون. alors je peux remplacer l'adhérent de Q par TDS et donc شنو غادي نلقى في التالي tout simplement T de U كتساوي ما هي الا تي دي اس. وهنا غادي نكونوا جاوبنا على واحد السؤال في الشابيتر اللي فات. عقلتوا عليه ولا لا؟ فوالا هنا جاوبنا على واحد السؤال قلنا فين مشات لنا ديك تي دو يو tout simplement هي تي دي اس. دونك جيمري بيان قبل ما نكمل نرجع نجاوب على داك السؤال باسكو فريمون ديرونجانا ما عرفناش منين جات. Donc revenons au chapitre précédent. اللي دوينا على لونطالبي ليبر. كنا وصلنا لقينا مشكل في هادي كان غادي نوريها لكم. دونك لاحظوا معايا دابا اهم علاقه وصلنا ليها هي دي يو ايكال تي دي اس. حنا ديمونطريناها من جات وفهمنا شنو كاين فهمنا علاش الفوليوم كونستونط ايتترا. دونك ركزوا معايا هنا باش تفهموا هاد العلاقه هادي منين جات ونديفيني اوسي باش تفهموا ملي تعرفوها. الوغ اون G égale H moins TS. هادو des équations de base اللي كنطلق منهم ونخرج اي حاجه بغيت. Cela veut dire donc je vais remplacer avec bien sûr avec H il y a U plus PV. Donc nous allons remplacer H par son expression. Donc G كتساوي U plus PV moins TS. C'est bon. Donc il a دخلت la dérivée d de G غادي تعطيني d de U plus P de V plus V d de P moins TDS moins S d de T. لهنا واضح ياك. Alors si la température est une constante شنو غادي يطرى ليا؟ je vais annuler هذا يعطيني 0 وكنضرب عليه. si le volume est une constante دونك علاش غنضرب على هذه متفقين علاش؟ لان لا ديريفي ديال كونستانت كيساوي 0
دونك شنو غتبقى ليا؟ غتبقى ليا tout simplement دي دو جي ما هي إلا دي دو U plus VDP moins TDS. راكم متفقين؟ الوغ هنا غادي نعرفو واحد لا فونكسيون ديتا دونك موان TDS دونك D2U. Ah, voilà. Alors, à l'équilibre, à l'équilibre, دي شحال كتساوي زيرو ياك متفقين معايا. دونك هاد العالم كامل غادي يساوي زيرو. دونك دي دو يو بلس في دي بي موان تي دي اس ايكال زيرو. وبالتالي نورمالمون انا شحال خصني نلقى في دي دو يو ايكال في دي بي موان دونك ça n'a rien à voir هاد العلاقة باسكو اف تي تي يعني نورمالمون لا تمبيراتور ماشي كونستونط. بالتالي مازال هنا علامة استفهام. الوغ نرجعو نكملو تتبان لينا مبلاش الأصل ديالها باسكو ديرونجاتني الصراحة منين جابها. ولكني غادي نلقاوها ان شاء الله. مسيو وي تفضلي. دي اي غتعطينا تي دي اس موان في دي بي ماشي العكس. فوالا تي دي اس موان هنايا وي تري بيان. دونك هنا تكون عندنا بلس هنا موان في دي بي تي دي اس موان في دي بي. تري بيان. مي بغينا نعرفو مثلا هادي منين جات اون ديفيني كيفاش جيتي وعرفتي هادي. بغينا نعرفو منين جابها. سي بون ماشي مشكل. نكملو الكور ديالنا. وصلنا ل دي دو يو كتساوي تي دي اس فقط فوقاش هاد الحالة صحيحة. سي بوغ اون ترانسفورماسيون. دونك حنا هنا فين وصلنا دي دو يو ايكال تي دي اس. ها هي دي سي بون. دونك دي دو يو موان دي دي اس كتساوي زيرو. سالي برهان على ان دي دو يو كتساوي زيرو. فوالا غادي نحاولو نشرحو هادي. الوغ وصلنا on a d de u égale d de s. Attends, d de u égale d de s. عاد فهمت. دي دو يو. دونك شكون هي العلاقة ديال قبيله اللي لقينا فيها مشكل؟ لقينا دابا عاد بانت ليا دي جي ايكال في دي بي. بغينا نديمونطريو هادي دي جي ايكال في دي دو بي موان اس تي بي. فوالا الله أعلم إلا بانت دابا. دونك عندنا دي جي égal d de u
plus PDV plus VDP moins SDT moins T2S. دونك لاحظوا معايا انطلاقا من هاد العلاقة هادي دابا هي اللي فكاتنا الطريق. شنو كنلاحظوا؟ ان دي دو يو موان تي دو اس كتساوي شحال؟ زيرو. دونك كنمشي نقلب على تي دو يو غادي نضرب عليها، هي اللي شفتوها موان تي دو اس كتساوي زيرو. ها هي نضرب على هادي وهادي. دونك شنو غيبقى ليا؟ تو سامبلومون غتبقى ليا دي دو جي égal PDV plus VDP moins SDT. Puisque le volume est constant, donc elle est 0. Donc on va aller à ça. Et voilà, on a démontré. Donc DG, on a fait même la geste. DG égale VDP moins SD de T, tout simplement. Voilà, finalement on est arrivé à la démontrer. Et donc d'abord نرجعوا حنا حيدنا داك الديرونجمون ونرجعوا نكملوا الكور ديالنا بسلام. دونك اخر علاقه وصلنا ليها دابا هي هذه دي دو يو كتساوي تي دو اس. دونك دي دو يو موان تي دو اس ايكالا 0. الوغ الا دخلنا لا ديريفي على هادشي كامل، دونك لا ديريفي ديال يو موان تي اس كيساوي زيرو. ياك عملنا بحال هكا، عملنا بالاشتقاق، عملنا بلا ديريفي. الوغ بويسكو عملنا دابا بالاشتقاق، دونك شنو غادي يطرا؟ غادي نعاودو نديرو دونك هي دي دو يو موان تي دي دو اس موان donc moins S d de T dessus égale à 0. Alors, puisque la température est constante, donc الفيش là يساوي 0. donc غتبقى لي d de U moins T de S. صراحة ما فهمتش علاش دار هاد العملية هادي، بغا يبين لنا زعما الأصل، أما نورمالمون راه هادي كافية. donc on pose. عاد فهمت، ندخل لا ديريفي عليهم بجوج، سي بون. donc d ديال U moins TS égale à 0. donc هنايا tout simplement عرفوا لنا واحد لا نوفيل فونكسيون qui est égale à 0 هي هادي سميناها f est égal u moins ts. voilà donc u égale f égale u moins ts. donc احنا عرفنا واحد لا نوفيل فونكسيون d'état qui s'appelle la fonction de Helmholtz. fonction de Helmholtz اللي كتسمى l'énergie libre. alors pour une transformation irréversible, c'est bon, la d de f ديالها كتساوي 0 parce que tout simplement هادشي اللي voilà حنا ديمونطريناه من الاصل ديالو. donc d de u pour une transformation réversible égale à 0. c'est clair؟ واضح؟ ندوزو للديابو. سمحوا لي ندوز للديابو الاخر. صافي واضح مفهوم؟ مسيو وي تفضلي. نسي عافاك واش ضروري هاد ديمونطراسيون زعما فاش كنكونوا كنخدموا لي زيكزارسيس ولا؟ ودابا المشكله العلاقات كثر احسن، فهمتي؟ باش تحفظيهم كاملين صعيب.
دونك كيبقى الديمونستراسيون فقط هو واحد الطريقه اللي كنديرها مثلا غير ايرجونس او كا نسيت كنجبد البرويون نديمونطري وصافي ونفك راسي. اللي عنده الذاكره قويه سي با لابين يعقل على هاد الديمونستراسيون. هاد لي ديمونستراسيون ما كيتطلبوش من غير الا كانت شي كاستيون دكور قال لك ايطابليغ ولا شي حاجه بحال هكا واضح. صافي أستاذ. ابار الا كانت شي كاستيون دكور مي باش تعرفوا واش كيتحطوا ولا لا يكفي انكم تضربوا طليله على لي زيكزامان اللي فاتوا غادي يعطوكم اون ايدي تري كلير على شنو كيتحط شنو ما كيتحطش واش ضروري. مي غالبا ما تضعوش راسكم ديمونستراسيون ديروا غير كطريقه او كاو نسيت كنفك راسي. صافي واخا شكرا. Voilà. Donc nous allons passer maintenant à autre chose. Donc غادي نحاول ندوزو للديابو الاخر. Alors pour une transformation irréversible irréversible l'énergie libre كتكون inférieure à 0 كما شفنا الاف دايره بحال جي دي دو اف اللي هي U moins TS كتكون inférieure à 0. alors عندي باش لاحظوا معايا donc on a transformation irréversible. Ça veut dire quoi? Ça veut dire أن d de f كيفاش خصها تكون inférieure à 0. حنا عرفنا أن ال f شحال هي tout simplement هي u moins ts et donc d de u donc إلا كانت d de f inférieure à 0 cela veut dire que tel f غتكون صغر من 0. donc أنا عندنا جوج ديال الحالات moins ts inférieur delta u. donc si la chaleur Q est inférieure ou égale à Ts. عندي جوج حالات. Je peux remplacer le Q par Q. Donc ça va nous donner le Q moins Ts inférieur ou égal à 0. La relation 1. وممكن نعوضها بدلتا U. Donc delta U moins T delta S. خليهم delta inférieur à 0. Alors, à partir de ces deux relations, il y a 2 1 نقصنا 2 نقصنا منها 1 شنو غنلقاو؟ دونك كتمشي لنا دونك دلتا U موان كيو سي با هاد الكود هذا الصراحة ملون شوية.
alors عندنا transformation irréversible يعني أن دي د اف خصها تكون صغار من زيرو. دي د اف صغار من زيرو يعني أن u موان تي اس خصها تكون صغار من زيرو. u موان تي اس خصها تكون صغار من زيرو، هادشي كيعني أن u خصها تكون صغر فوالا inférieur égal inférieur égal à ts. inférieur égal à ts يعني أنه tout simplement إلا دخلنا دلتا u غتكون صغر من تي، دونك غنخرج تي ونعتبر أنها كونستونت، دونك غتكون صغر من تي دلتا اس، يعني أن الفرق بيناتهم دلتا u موان تي دلتا اس غتكون صغر من زيرو، و دلتا u موان دلتا تي دلتا اس هي دلتا اف، يعني دلتا اف خصها تكون صغر من زيرو. هذه العلاقة الأولى. العلاقة الثانية، العلاقة الأولى عوضنا بكيو وقلنا أن كيو موان تي اس خصها تكون حتى هي انفيريور إيكال زيرو، دونك إلا شدينا دو نقصناها من الأن، نقصنا منها الأن، شنو غادي نلقاو؟ دونك غتعطينا كيو موان تي اس موان دلتا u moins plus t delta s inférieur ou égal à 0. Donc delta u معرفتش الصراحة منين جاب هاد العلاقة. دونك انا اوتوماتيكمون غادي نكون مختزل بهادو ياك، هادي ناقص هادي، دونك كتعطيه دلتا u ناقص q صغر من 0.1 ونبينا عليه الصلاة والسلام. Donc si on a un travail autre que celui de la pression, par exemple le travail électrique, chez cette notion physique, le travail électrique شحال كيساوي؟ donc خاص تكون عندي دي دو اف دلتا اف صغر من لو travail électrique. donc هادشي سي دو فيزيك مغاديش نحتاجوه نركزوش عليه من غير الا احتاجينا في اكزرسيس نرجعو ليه. donc ندوزو لا transformation isotherme à pression constante. donc تعرفنا على l'enthalpie libre ou la fonction de Gibbs. Pour une transformation évolue à température constante et sous une pression constante. Donc لاحظوا معايا. donc عندنا delta Q moins TDS inférieur ou égal à 0. Donc T constante, cela veut dire que dt est-ce qu'on كتساوي 0. P constante يعني dp كتساوي 0. donc à l'équilibre il a دخلت عليهم donc T ds donc à l'équilibre على حتى حاجة ما تغيرات، وعندنا عاوتاني h égale u plus dv يعني أن d h égale d de u
plus PDV plus VDP. Donc, je vais dire nous allons annuler la pression constante. Donc, pression constante, il y a un TP, ça va 0, puisque la pression constante. Donc, qu'est-ce qu'on dit? H égale D de U plus PDV. C'est bon? Donc, D de H, ça oui, D de U. Donc, on va remplacer D de U, il y a le premier principe là. Donc, on a joué le premier principe. D de U qui est l'adhérent de Q plus l'adhérent de W. Elle est là. Donc, on a D de U, l'adhérent de Q plus l'adhérent de W plus PDV. Alors, D de H qui est l'adhérent de Q. Il y a l'adhérent de W, il y a moins P dV plus PDV. Je vais être là dedans. Il a un signe opposé. Donc, D de H, il y a l'adhérent de Q. Pour l'adhérent de Q, déjà, il y a moins TdS. Donc, à partir de cette relation, l'adhérent de Q, il y a TdS. Donc, l'adhérent de Q, il y a TdS. Voilà. Donc, le diapo. Est-ce que c'est clair, s'il vous plaît, au de démonstration? les cas. Alors, nous le diapo suivant, il y a des questions. Alors, on a G égale H moins TS. هذه déjà كنظن ما شفناش الديمونستراسيون ديالها، مي دابا جات الفرصه باش غنعرفو منين جاتنا. دونك لقينا اخر حاجه توصلنا ليها قبيله، دونك غادي نحاول ندير كوبي كولي اخر علاقه توصلنا ليها. فوالا شكون هي اخر علاقه توصلنا ليها؟ فوالا هي هذه. دونك on a d de h égale l'adhérent de Q égale d de S. Alors d'abord غادي نحط diapo. Non, pardon. OneNote. جيت نبرك وثقت سد الفيشي. فوالا هو. دونك هنا وصلنا لهادي. on a
T de H égale moins T de égale T de S. Cela veut dire que T de H moins T de S égale à 0. C'est bon. AT constante. Bien sûr, la dt كتساوي 0. هذاك يعني أنني ندخل لا ديريفي اليوم بجوج يعني H moins TS شنو غادي نلقى 0. هنا عرفنا لا نوفيل فونكسيون ديتا دايرين بحال الوقت خلصنا نبقى ندير H moins TS دونك قررنا أننا نبقاو نديرو جي تو سامبلومون. دونك هنا عرفنا اون نوفيل فونكسيون اللي عندها لا ديفيرونسيال توتال ديالها كيساوي 0 تو سامبلومون. اي كوم سا كنكونو عرفنا اون نوفيل فونكسيون ديتا اللي هي لونطالبي ليبر ولا لا فونكسيون دو جيبس. الوغ دابا نشوفو لي كا ولا لي ترانسفورماسيون بوسيبل. دونك بعدا واحد المسألة باش نتفقو عليها G égale H moins TS. C'est bon. Donc G égale A moins TS. Donc il a دخلت delta. Donc ça va nous donner delta G égale delta H moins T delta S. Puisque la température est constante خرجت على برا. Pour une transformation réversible. Donc كنحاولو نشوفو les différentes transformations اللي ممكن نوقعو فيهم. Transformation réversible شنو كتعني؟ ريفيرسيبل كتعني أن دلتا جي كتساوي 0. دلتا جي كتساوي 0 كيعني أن دلتا اش موان تي دلتا اكس كتساوي 0. دلتا اش موان تي دلتا اكس كتساوي 0 يعني أن تو سامبلومون دلتا اش كتساوي تي دلتا اس. دونك في هاد الحالة نقدر نخرج دلتا اس هي دلتا اش سيغ تي. دابا ندوزو للحالة الموالية اللي هي ترانسفورماسيون كي ايريفيرسيبل. ايريفيرسيبل كتعني ان دلتا جي خصها تكون كيما اتفقنا قبيله خصها تكون انفيريور ا 0. دونك الا كانت دلتا جي انفيريور ا 0 فهذا كيعني ان دلتا اش موان تي دلتا اس خصها تكون انفيريور ا 0. سي بون. الوغ بقات لنا اخر حاجه هي نحاولوا نعوضوا الاش بالقيمه ديالها. دونك قلنا دلتا جي égale delta H moins T delta de S. Donc nous allons remplacer H par son expression. N'oublions pas que déjà douina على H قلنا H ما هي إلا U plus PV. Donc nous allons remplacer H par son expression. Donc نلقاو delta G égale delta U plus PV moins T delta S. Donc delta G égale delta U plus delta PV moins T delta S. شنو هي delta PV؟ هي بي دلتا Très bien. Donc delta G هي delta U plus P delta V plus V delta P moins T delta S. Or, P delta V donc là جابوا لنا هاد الكيو هادي Q égale T delta S. Voilà هادي Q هادي راه هي Q إلا عقلتو عليها من الأول كاع ملي بدينا الديمونستراسيون. دونك دلتا جي égale Q. دونك جمعنا هاد الجوج هادو في Q tout simplement. Delta U T delta S, donc ça va nous donner Q
plus P delta V, V delta P. Alors, هنا راه فاش انطلقنا وقيلا حددنا شي شرط في الأول. شي كتير الصراحة الله. كنا باللغة. وي وي. دونك عندكم دلتا جي إيكال دلتا اش موان تي دلتا اس. دونك عوضنا دلتا اش في القيمة ديالها دلتا يو بلس دلتا بي في موان تي دلتا اس. دونك من لهنا لهنا شنو درنا؟ عوضنا هذا، عوضنا دلتا يو بلو بروميير برانسيب دلتا يو égale Q plus W ou Q plus P delta V. C'est bon? Donc on a dit Q plus, pardon, c'est moins, parce que le travail qui serait moins. Donc moins on a le travail de القيمة ديالو P delta V, bien sûr à pression constante, moins T delta S plus خرجنا هنا la pression est constante, donc خرجنا على برا ديال دلتا خطنا P delta V. شنو درنا tout simplement, nous allons simplifier par P delta V P, donc كتبقى لنا delta G égale Q moins T. زعما نورمالمون راه خصو يختزل بهم، تمشي هادي مع هادي Q moins T delta S. alors هاد الحالة moins P delta V plus P delta V, donc si on a un travail autre que le travail de pression, delta G كتساوي W prime. دونك هادشي كيساوي كلو زيرو، ومنو غنخرجو ان كيو كتساوي تي دلتا اس. الا كان عندنا واحد لو طرافاي اللي ماشي مع كاين جوج انواع ديال لو طرافاي، كاين لو طرافاي ميكانيك وكاين لو طرافاي الكتريك. الا كان عندنا ان طرافاي اوتر كو لو طرافاي دو بريسيون، دلتا جي كتساوي دبليو بريم. دلتا جي ايكال دبليو بريم pour une transformation réversible، و دلتا جي inférieur à دبليو بريم. دونك حنا نورمالمون كنخدمو بالزيرو، وان الا كان عندي شي طرافاي اللي ما متعلقش بلا بريسيون، ففي هاد الحاله هادي كنبدا نقارن به، كيولي هو الريفيرونس ديالي بيان سور ا بريسيون كونستانت. الوغ ندوزو للديابو سويفون. دابا عاد نبداو نطبقو داك المات اللي كنا قرينا في الاول، داك لا ديريفيرونسيال توتال ولا ديرون اتسيتيرا. Donc le cours est plein de démonstrations. نزيدو
الديابو سويفون. ما كاينش دي كيسيون واضح كلشي هو هذاك، واخا شويه هادشي مريض مي ما فيها باس ندوزوه باش كومسا نحاولو نساليو الكور في اقرب ما يمكن باش ندوزو للتمارين والامتحانات، ندوزو نساليو لو سافوار باش ندوزو لو سافوار فير. الوغ diapo suivant les variations des fonctions thermodynamiques. هادشي اللي كنتمنى انا من الصباح هذا. دونك هنا كندخلو في الترموديناميك ديال بصح. Voilà. Les variables d'état T et V. Dans les expressions suivantes des fonctions thermodynamiques, on fait abstraction, c'est-à-dire on néglige la variation de quantité de chaleur, يعني كنخدمو في des systèmes اللي هما fermés. Voilà, équation différentielle des fonctions d'état. دونك هنا بغيتكم تركزو معايا مزيان. هادشي هو اللي ابليكابل في لي زيكزيرسيس. الوغ عرفنا دابا لي فونكسيون، عرفنا دي دو يو d'après le premier principe, l'adhérent de Q plus l'adhérent ديال le travail. C'est bon. Donc D de U, il y a l'adhérent de Q moins P de V, la pression extérieure T de V. C'est bon. Donc عوضنا le travail بالقيمة ديالو. Donc هذه العلاقة الأولى. العلاقة الثانية هي D de U كتساوي T ds moins P de V. هنايا تو سامبلومون شدينا دلتا كيو عوضناها، داكشي اللي سنجنا مؤخرا الى عقلتو. اخر حاجه كنا وصلنا ليها هي ان دلتا كيو ما هي الا تي دي اس تو سامبلومون، دونك تعويض مباشر. الوغ U est une fonction d'état. هنا ركزوا معايا مزيان. U est une fonction d'état. ولا ما نكتبها هي ديجا هنايا. U est une fonction d'état. Cela veut dire quoi? شنو معنى ديال ديفيرونسيال d'état d'état fonction d'état؟ يعني أن لا ديفيرونسيال ديالها est une ديفيرونسيال توتال اكزاكت متعلق ليا بجوج ديال لي فاريابل. شكون هما لي فاريابل اللي متعلق ليا بهم هاد لا فونكسيون d'état؟ هو بيان سور هادو اللي كيكون حداهم دي لا ديريفي، دونك دي مع في. دونك ما فونكسيون d'état دلتا U غتعلق ليا ب لونتروبي اس، غتعلق ليا أيضا ب لو فوليوم في. دونك شنو كندير؟ نركزو معايا مزيان. جو ديريف partiellement يعني l'adhérent de U par rapport à quoi? Par rapport à l'adhérent de S en fixant quoi? ملي كنديريفي، ملي كنشق الاس شنو كندير للفي؟ الفي كنتعامل معها كونستانت. سي بون. دونك راني خدام على دي دو اس. ملي كنشتق اليو بارابور او فوليوم كيفاش غتكون الاس؟ غتكون الاس كونستانت. فوالا هاد العلاقه هادي كنظن بلي هادي تقريبا مهمه. واضحه هاد ليكسبريسيون؟ دابا كاين اللي كيلقى صعوبه في انه يشد هاد العلاقات هادو تيدخلها. دونك لاحظوا معايا ملي كيكون الاس فاريابل في كتكون كونستانت. هنا الفو نوطي هاد اللعيبات اللي كنديرو هنا لتحت كيكونوا كنقصدو بهم انهم كونستانت. سي بون. الوغ شنو غادي نديرو دابا؟ ليدونتيفيكاسيون اونتر 1 و 2. شنو كنقصدو ليدونتيفيكاسيون اونتر 1؟ يعني غادي نحاولوا ندمجو ما بين 1 و 2. ما بين 1 و 2 شنو عندي؟ دونك on a d'après l'équation 1 d de u égale t de ds moins p de v. C'est bon.
Alors, l'adhérent de U par rapport à S en fixant le volume شحال غيساوي. يلا هنا simplement application. هنا غادي نخدمو دابا ماتيماتيكمون. دونك شنو غادي نديرو؟ هادي هي notre fonction. C'est bon. Donc كيفاش غنشق la fonction U بحيث donc on a U égale combien? Égale TS moins PV. دونك لاحظوا معايا U égale TS moins PV. دونك إلا درت الاشتقاق ديال U par rapport à S, c'est bon, par rapport à S, où le volume est constant, en fixant le volume. La pression déjà constante. Donc, c'est une constante. شنو la dérivée ديال constante هو 0 ياك. دونك غنلقى 0. عندي T مع S. إلا بغيت نديريفي T مع S شنو غادي نلقى؟ شكون هو الفاريابل شكون هو الكونستانت؟ الفاريابل هو S ياك، و T هي الكونستانت متفقين معايا. اي دونك شنو غنلقى؟ تو سامبلومون غنلقى تي. واضحه؟ باش نشرحها باش نزيد نشرحها مزيان. وي شكون اللي بغا تسول فازي. وي كاين شي سؤال؟ حسنا مع اكرام، ما عرفتش فين مشات امل. الوغ هانتوما باش نفهمو دابا باسكو هادشي سي اون كيسيون دابيتود اللي ما مولفش هادشي كيلقى فيه اون ديفيكولتي. عندك التي اس فاش كنقول لكم مثلا الاشتقاقات نتوما راه ساهله. شنو هو لا ديريفي ديال 2 اكس؟ 2 اكس بريم هي هادي هي 2. 3 اكس بريم هي 3. دونك هنا الا لاحظت راه كاين الكونستانت. ها هو الكونستانت. الكونستانت هو 2. الاكس هو الفاريابل. دونك لا ديريفي ديال شي حاجه فاريابل مثلا لا ديريفي ديال اكس بريم. دونك لا ديريفي ديال اكس هو 1. دونك هنا درنا لا ديريفي بارابور ا اس. دونك اس هو اللي لعب ليا الدور د اكس. دونك ضربنا بحال ضربنا هنا في واحد. هادو سون دي كونستانت. دونك فوالا. ابخي شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو لا ديفيرونسيال توتال بارابور او فوليوم. دونك لا ديفيرونسيال ديال U par rapport au volume lorsque l'entropie est constante. Donc شنو هي المعادلة ديالي؟ tout simplement غادي نمشي ندير TS ندير لها الاشتقاق ديالها. دونك puisque S constante la température constante دونك الاشتقاق ديال constante غيساوي ليا 0 moins PV. دونك شكون هو الفاريابل ايسي؟ V هو اللي غيلعب ليا الدور د X بحال مثلا تكون PX بريم. شنو هي P. دونك tout simplement la différentielle, l'adhérent de U par rapport à V, lorsqu'on fixe l'entropie, ça va t'atteindre tout simplement, ça va t'atteindre moins V. C'est clair? واضحة منين جبنا هاد الجوج؟ Oui, monsieur. C'est très bien. Voilà هادشي اللي كاين هنا. دونك ندوزو للديابو suivant.
Alors, عندنا fonction d'état f. On a d de f. Donc déjà عرفنا f هي u moins ts. Donc d de f هي la dérivée ديال u moins ts. Donc هي la dérivée ديال u moins t ds moins s dt. واضحة. On remplace d de u par son expression. Donc on a d de u l'expression ديالها. Et qu'est-ce que nous allons trouver? شكون هي l'expression ديال d de u? d de u هي q. Voilà, l'adhérent de q plus l'adhérent ديال le travail ياك moins t de s moins s dt. C'est bon. Donc l'adhérent de q اتفقنا على أنها هي t de s. Le travail هو moins p t de v moins t de s moins s dt. Donc je vais tout simplement, nous allons simplifier par t de s. Et donc il va nous rester que de moins p dv moins s dt moins p dv. Tout simplement. f est une fonction d'état. وغادي نحاولوا نديروا لها الاشتقاق ديالها مع لي فاريابل. دونك شكون هما لي فاريابل؟ دونك خصني توصلوا للمرحله ديال تعرفوا تحددوا لي فاريابل فاسيلمون هما اللي كيكونوا حدا دي. دونك عندي جوج ديال لي فاريابل هما لا تمبيراتور مع لو فوليوم. وبما ان f est une fonction d'état فهذا كيعني انني غادي ندير لها لا ديريفي توتال ديالها لا ديفيرونسيال توتال غادي يكون كيتعلق بجوج ديال لي فاكتور اللي هما t مع v. Donc il y a tout simplement l'adhérent. Donc غادي نديريفي f par rapport الحالة الأولى par rapport à t en fixant quoi? En fixant le deuxième variable اللي هو le volume plus nous allons dériver la deuxième fonction. Donc nous allons dériver le f par rapport à quoi? Par rapport au volume en fixant la température. Bien sûr هنا غتكون d de v. لاحظوا معايا واحد الملاحظة مهمة. دونك إلا كانت عندك هنا دي رون دو t هنا كتولي دي t. إلا كانت عندك دي رون دو v هنا كتولي دي v. عقلتوا هاد العلاقة هادي راه ديجا كنخدمو بها يا مكنحسوش بها من أيامات الباك. كنا كنطبقو هاد العلاقة هادي غير مكناش كنردو ليها المحل. الاشتقاق ديال لي فونكسيون إلا عقلتو كيكون عندكم جوج ديال الدوال g de x f de x. خيم شحال هي؟ في الأول كنتعامل مع وحدة على أساس أنها كونستونت. دونك كندير g de x كنفيكسي g de x وكنرد f x فاريابل. الحالة الثانية كنرد g فاريابل وكنفيكسي f de x. راه سي لو ميم برانسيب إيسي. دونك بحال قلتي مرة كنفيكسي t مرة كنفيكسي v. المهم سكيل فو غوتنيغ أن هادو اللي كنفيكسيهم هما اللي كيكونو هنايا. هادو سون دي فيكس c'est-à-dire ce sont des constantes. Donc شنو غادي نديرو tout simplement nous allons essayer d'identifier les termes. Donc on a une fonction, nous avons une fonction u égale donc on a كنجيو كما العادة on a شحال كتساوي la fonction f. La fonction f tout simplement هي u moins ts ياك هي u moins ts. مي الإشكال دابا اللي عندي أنا هو معنديش الفوليوم. لاحظتو با د فوليوم. وهادشي علاش هذا هو السبب الرئيسي اللي خلانا ندخلو الفوليوم في العلاقة باش نلقاو هاد الجوج هادو شتوهم اللي فيهم جوج ديال لي فاريابل لا تمبيراتور و لو فوليوم.
دونك غادي نجي tout simplement نقول أن f كتساوي موان st ياك موان st موان pv tout simplement. هذه هي لا فونكسيون ديالي. دونك غادي نجي نطبق عليها لا ديفيرونسيال. دونك لا ديفيرونسيال de f par rapport à t avec le volume est constante شحال غيعطيني. دونك لو فوليوم كونستانت لا بريسيون كونستانت كلشي غيعطيني زيرو. دونك كتبقى ليا تي سي اون فاريابل. دونك لا ديريفي ديال الفاريابل هو واحد. دونك كتعطيني موان اس. سي بون. كدير العلاقة الأولى. العلاقة الثانية هي أنني غادي نشد لا فونكسيون اف وغادي نديريفيها سيت فوا بارابور أو فوليوم وغادي نرد لا تومبيراتور كونستونت. دونك ملي غادي نديريفيها بارابور أو فوليوم افيك لا تومبيراتور كونستونت. دونك لا تومبيراتور كونستونت و الاس كونستونت cela veut dire quoi bien sûr que غادي يساوي ليا زيرو. دونك غتبقى ليا غادي تبقى ليا بي في. دونك الفي في هاد الحالة هادي مبقاتش زيرو غادي تولي كتساوي واحد. دونك كتولي ليا موان بي tout simplement. Et donc la relation الثانية هي delta f la dérond de f la dérond de t avec le volume est constante égale à combien? Égale à moins p.